بنحيي جيشنا العربي السوري وبنقدره كثير كثير لأنه دافع عنا وحمانا، وألف رحمة للشهداء اللي راحت، والله يخلي لنا هالجيش وحمايته لنا. حب عايد الجيش العربي السوري البطل المغوار اللي مش مخلي دواعش على المنطقة كلها. حب عايد الدكتور بشار حافظ الأسد. بمناسبة عيد الجيش نهنئ جيشنا العربي السوري وأبطال حماة الديار بالانتصارات التي حققوها ولمزيد من الانتصارات على الساحة السورية. نقدم كل آيات المحبة والاحترام والإجلال لتضحيات جيشنا البطل يلي ضحى عبر هاي السنوات الماضية كليات لدحر الإرهابيين عن أرض الوطن ولتحقيق الأمن والأمان لسوريا، وإن شاء الله النصر المؤزر آتي بفترة قريبة بهمة أبطال جيشنا العربي.